بإذن الله الأعمار رقم. قول. أنت ممكن هسه، أنت كم عمرك الحقيقي؟ أنا سألتك جاوب، بعدين بعد ده بجاوبك. أنا عمري 38 39. إيه، بعد ده كله صوتك 38؟ أنا زمان قبل سنتين 3 سنين لما عرفتك كنت كم؟ 40، 42 ولا كم؟ ليه أنت عمرك بينقص ده؟ أيوه، الأعمار بيد الله إيه. ربنا بيتحكم في شوف، الأعمار. خلينا نكون للأعمار صريحين. الجديدة، للأعمار الجديدة. مش قبل شوي شوفي، انت قلت لي اسمع شنو؟ كلامي، قمر. اسمع. انا بحب حاجة منك لانك انت صريح. اسمع كلامي قمر، قمر. خليك صريح انت كمان عشان انا قمر. كمان احبك. قمر، شوفي، 39، 38، 40، 41، كلها أعمار، كلها عمر، سنة وسنتين ما ربي فرق. دخيلك، انت قادر جدي 38، كيف يا ما فارقة. فارس؟ انت اسي بعد عمرك ده لو 27 بتقول عمرك 15 سنة، معروفة في المرة كده. لا. فهمتي؟ لا، ما بقول، الحمد لله، الحمد لله. انت عمرك كم؟ عمرك كم؟ دقيقة. انا عمري 27 سنة، عمري كم؟ 27 سنة، 27، قدم ليه؟ 27؟ اي. انا بكلم، انا عرفتك ما كان 27. كم كنت؟ انت ما متذكر كان قلت كم؟ كم قلت لكم؟ مش كان عندك baby صح؟ ولدك ده هسه عمره كم هسه، 10 ولا كم؟ لا، 8. نحن لما عرفناه كان 8، قبل سنتين برضه كان 8، يعني ما بيزيد 8، هسه ما بكون عمل 10 ولا 9. انا لما عرفت ولدك ده كان 8. حبيبي، احنا دقيقة، احنا قاعدين نتكلم عن عمري ولا عن عمر ولدي؟ ما يا هو عمرك انت ما بيزيد، يعني ما بيزيد. انت لما انا قابلتك قبل سنتين ما كان 27. مين انا؟ طيب كم كنت بالله؟ على الله بيسألك كم؟ ها؟ انت كنت بتقول 25 عمرك. انا كنت 25؟ لا. والله اقسم، شوف، اي حاجة الا عمري ده ما كدب عليك. ها؟ فهمت علي؟ ها؟ آه. انت الاعمار ما مشكلة، يعني 38، 39 و40 و41، 42، دي كلها اعمار، كلها قريبه لبعض، واحد. حتى لو قريبة لبعض، قول لي عمرك كم سنة بس، عادي عادي، okay. شوف، ما دام انت طلعت فوقك 35، انت sugar daddy، sugar daddy، الموضوع ده ما بيتغير، لكن عادي، okay، it's okay حتى. خلاص okay، يلا كمان كده معناته خلاص انا من الناس اللي هنا، يعني لو ما حنقص لك انا عشان ما اكون sugar daddy، لا، انا فوق ال 35 معناها sugar daddy، يعني لو بقيت 36، لو بقيت طيب، يا ريت ما 38 انت حكون sugar sugar daddy. daddy. لكن قول لي كم عمرك.